دكتور، لعل التبس الامر علينا بعض الشيء. احنا نتكلم عن الشخير ولا نتكلم عن صعوبات التنفس اثناء النوم؟ سؤال جيد. هو الفكره ان الشخير الغالبيه العظمى يشخرون، يعني في فترات معينه، في فترات منقطعه، بس المشكله ان انت اذا عندك شخير احتمال عندك اختناق تنفسي اثناء النوم. بس العكس ما يصير، يعني نادرا ما تشوف واحد عنده اختناق تنفسي بس ما يشخر. فاحنا قاعد نقول شلون مره ثانيه دكتور؟ يعني اللي عنده اختناق تنفسي إيه؟ نادرا ما تلاقي ما يشخر مثلا. إيه؟ يعني ولكن الشخير الغالبيه العظمى، يعني احنا مثلا نتكلم عن الشخير كصوت مزعج اثناء النوم، الكل يصير تعبان مرهق كذا، بس انا قاعد اقول اذا مثلا في شخير وهنالك اعراض مصاحبه اخرى، يعني مثلا ام العيال او مثلا بالديوانيه او الشباب والله يقول انت عندك مشكله، قاعد تختنق بالليل، قاعد تعاني، قاعد تقوم، يعني الاسئله اللي طرحناها هني اعتقد في علامه استفهام، لازم تروح وتسال وتستفسر وتحاول تحل المشكله. اما الشخير عادي الكل يشخر ما في مشكله.